اهلا بيكم حبايبي، فيديو جديد. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير. النهارده معانا فيديو جديد هو استكمالا للفيديوهات اللي فاتت. زي ما انتم عارفين احنا عاملين سلسله من الفيديوهات كلها للاسبوع الاول من المدارس، والنهارده معانا الوصفه الرابعه وهي السمك المشوي. هسيب لك اللينك بتاع الوصفات اللي فاتت في صندوق الوصف لو حابه انك ترجعي له. اتمنى تكملي معايا الفيديو للنهايه عشان تعرفي عملنا ايه. اول حاجه انا جبت عندي السمك البوري. طبعا السمك البوري فتحته ونضفته من جوه، حطيته طبعا شويه ملح وشويه ليمون وسبته فيه الدقيق شويه، وغسلته طبعا كويس جدا وصفيته من الميه. التتبيله عباره عن فصين من الثوم، عندي هنا فلفل رومي، طماطميايه، هحط عندي شويه من عندي هنا كمان البهارات، ملح، فلفل اسود، كمون، كزبره ناشفه، عندي بابريكا، عندي شويه شطه، كمان شويه خل، وحطيت كمان عندي شويه من الزيت، وحطيت كمان شويه من الكزبره الخضراء. هقلب بقى كل الحاجات دي كلها، ضربتها كلها مع بعضها، تتبيله ناعمه حلوه جدا اهي. ننزل بيه التتبيله. وطبعا زي ما انتم عارفين السمك لما نيجي ننقي السمكيه، شايفين اللي تكون كده بتلمع وبتضوي كده، القشر بتاعها متماسك، ما هوش مهري. تيجي تتكي على السمكه كده تلاقيها ماسكه نفسها، عينيها بتلمع. كل الحاجات دي طبعا تشتري السمك يكون صابح معاكي، ويكون من حد يكون موثوق فيه، ويكون انتي اتعاملتي معاه قبل كده والسمك بتاعه حلو وطعمه كويس. ويفضل طبعا ان السمك لما نجيبه يعني ما نقعدوش اكتر من يومين 3 في الفريزر ونستخدمه على طول، لانه طعمه طبعا ما بيكونش حلو لو اتحط في الفريزر وجينا طلعناه بعد فتره. تبلت السمك اهو، حطيته حطيت التتبيله كلها عليه. تعالوا بس نعمل شويه رز على بال ما نتبل السمك. حطيت شويه زيت، وحطيت عندي هنا بصلايه كبيره مفرومه ناعم، اشوح البصله تاخد معايا اللون البني شويه. هحط مكعب من المرقه، كمان هحط عندي شويه من الملح، عندي كمان شويه من الفلفل الاسود، وكمان هحط عندي شويه من الكمون، والكمون اساسي في الرز بتاع السمك. نقلب كله مع بعضه، وبعدين هبدأ ان انا انزل عندي بكوبايتين من الرز المصري مغسولين ومتصفيين كويس. نشوح بقى الرز كويس كده مع البصل. طبعا التشويح الكتير الحلو ده هو ده اللي بيغلف عندك الرز بالزيت، وبالتالي ما يعجنش معاكي بعد كده. حطيت شوية من الخضرة، كزبرة خضراء، وبعدين هحط عندي كمية المية قد كمية الرز. يعني لو عاملة كوباية رز قصادها كوباية مية، كوبايتين رز قصادهم كوبايتين مية، لأن ده رز مصري. لكن لو بتستخدمي رز بسمتي، الكوباية الواحدة قصادها كوبايتين من المية. هنا جبت بقى عندي الردة، وهبدأ ان انا اغلف كده السمكية بالردة من كل حتة، واضغط بايديا على السمك بالردة عشان الردة ما تفكش من على السمك. خلاص ببدأ احط السمكة التانية كمان اهو، ونغلف برضو السمكية بالرد. طبعا السمك من النوع يعني من الحاجات اللي ما بتتبلش، يعني ما بتقعدش فترة كبيرة. احنا على بال ما عملنا الرز كنا سيبنا السمك يتبل شوية وخلاص. هنا وطيت على الرز خلاص اتشرب المية، بوطي عليه بنقله على عين تانية، وببدأ ان انا اسيبه بقى يستوي وما اجيش ناحيته، يعني ما اقعدش اقلب فيه كل شوية. نجيب بقى الصاجة اللي هنحط عليها السمك برضو من الحاجات اللي ما تقعديش تقلبي فيه كتير عشان ما يطيريش معاكي. مجرد انه هو بعد 5 دقايق كده او 10 دقايق بتقلبيه، بتلاقيه بصوا خدوا على طول الشوي على طول من الناحية دي، بتقلبيه على الناحية التانية. مجرد 5 دقايق من هنا و5 دقايق من هنا بيكون السمك معانا استوى. هنعمل شويه سلطه. جبت عندي بقى بصلايه كده قطعتها جوليان، حطيت عليها شويه ملح وفلفل اسود ودعكيهم كلهم مع بعض كده، وحطي عليهم طماطم وخيار وفلفل كلها متقطعه مكعبات صغيره. انا كان عندي فلفل اصفر. بعد كده جبت جزرايه كمان برضو متقطعه مكعبات، شويه من الكزبره الخضراء، كمان هحط عندي ليمونيه. ده طبعا على بال بس انا بعمل السلطه، على بال ما السمك يكون خلاص كمان اتشوى، يكون السلطه خلصت والرز خلص. حطيت ملح وفلفل اسود، وعندي كمان 7 بهارات، وهقلب كله مع بعضه. وكده كمان السلطه بتاعتنا تعتبر خلاص خلصت وبقت جاهزه على طول على الغرف. السمك هنا خلاص كمان خد لون اهو. طبعا هي الحته ديت لزقت شويه في الصاجه، فانا هطلعها وهغطيها على طول بيها. بصوا الحته دي حطيها عليها كده، ويبقى خلاص مفيش اي حاجه. كده خلاص الرز كمان يعتبر معايا استوى.
يعني شوف انا ما بقلبوش غير خلاص بعد ما يستوي خالص. وعندي السمك كمان خلص، هنعمل بس تكه صغيره في السمك، انه بعد ما يخلص خلاص بتقومي حاطاه شويه في التتبيله. ده بيطري السمك معاكي، ما يبقاش ناشف بقى. فهنحطه كده في التتبيله بس دقيقه من هنا ودقيقه من هنا كده، ونطلعه على طول. ودي حاجه بقى اختياري، ان انا هطلعه في بايركس كده، وهجيب عندي فحمايه، هسخنها على البوتاجاز كويس، واحط عليها شويه زيت، واغطي على السمك بالفحم بقى، وكأنك عملتي السمك على الفحم كده. خلاص السمك بتاعنا جاهز، نغرف على طول الاطباق بتاعتنا. خلاص حبايبي، قدمنا السمك بتاعنا بالشكل الحلو دوت، وعملنا معاه كمان شوية رز كده وشوية سلطة. وصفة سهلة جدا وبسيطة. اتمنى ان الفيديو يكون عجبك، اتمنى انك تكوني استفدتي وتجربي وترايك ايه. عايزة اقولك كمان ان شاء الله الفيديو اللي جاي هنعمل مع بعض صينية بطاطس بالفراخ، ومعاها شوية رز معمر، هيعجبكم جدا ان شاء الله.